الحق يشك فيك، كل ظروفك تسمح لي شك فيك. انت هربت من الفيلا، دورت كثير عليك انا وما لقيتك لعند ما صارت الجريمه وسمعت صوت الرصاص. برمى عليك كثير، ما لقيناك لتاني يوم منهار بالفيلا النحس تاعك. لانك منهار قطعت لك تكت وهربتك، هربتك لاني شاكك فيك انك انت اللي اعمل العمليه. بس انا ما قتلت حدا. ولا انا اللي قتلته. مش مصدقني معايا؟ وانت كمان مش مصدقني. أبعرف يا فوزي، كل الاحتمالات هتبرم براسي. الانهيار اللي صار معك بعد الحادثه خليك تبعد عن عائلتك 5 سنين، خليني شك انك انت اللي قتلتهم. مشان هيك عم بعمل المستحيل حتى احميك. انا كمان من حالي شك فيك. كل وقت كنت عم بحاول اتقبل فكره انك بعت ناس حتى يقتلون مشان تحميني وتحمي عائلتي، لهيك قلت اني ارجع اتصالح معك. انا ما قتلتهم يا ابني. ولا انا اللي قتلتهم.